هنا تكساس، ولاية أمريكية تتفوق بقوتها الاقتصادية على بلدان كبرى مثل إسبانيا وأستراليا، وفاعل رئيس في ميدان السياسة بامتلاكها ثاني أكبر عدد من الأصوات الانتخابية. تقع الولاية جنوب غرب أمريكا، وعاصمتها مدينة أوستن. تمتد على مساحة قدرها 660,241 كيلو مترا مربعا، أي ما يعادل 7% من إجمالي مساحة البلاد، الأمر الذي يجعلها ثاني أكبر الولايات مساحة بعد ألاسكا. تحد تكساس من الشمال الغربي ولاية نيو مكسيكو، ومن الشمال والشمال الشرقي ولاية أوكلاهوما وأركنساس ولويزيانا وخليج المكسيك من الشرق، ومن الجنوب الغربي دولة المكسيك التي كانت ذات يوم جزءا منها. فما تاريخ هذه الولاية التي هددت أمريكا مطلع العام الجاري بالانفصال؟ وصل الإسبان إلى تكساس وضموها إلى إمبراطوريتهم في القرن السادس عشر الميلادي، وكانت جزءا من المكسيك التي استقلت عن إسبانيا في عام 1821، وهي الحقبة التي شهدت توافد المستوطنين الأمريكيين من أجل الاستقرار بها. لكن سرعان ما نشبت توترات بينهم وبين حكومة المكسيك لأسباب عدة، في مقدمتها الضرائب المرتفعة والتوجه إلى إلغاء العبودية. ثم تحول التوتر إلى تمرد انتهى بإعلان تكساس استقلالها وتشكيل حكومة مؤقتة، ثم إعلانها جمهورية في 22 من أكتوبر تشرين الأول عام 1836، وكان سام هيوستن أول رئيس لها، واعترفت بها الولايات المتحدة الأمريكية بعد عام واحد فقط، بالإضافة إلى بعض الدول الأوروبية مثل بريطانيا وفرنسا. امتلكت تكساس كل ما يجعلها دولة قائمة بذاتها، فحددت علمها وعملتها الخاصة بالدولار ودستورها الذي يسمح بالعبودية، ونقلت العاصمة من كولومبيا إلى هيوستن ثم أوستن، وضمت مناطق شملت أوكلاهوما ولويزيانا الحالية. لكن هذه الجمهورية لم تثبت سوى 9 سنوات، وانتهت مع إعلان آخر رؤسائها أنسون جونز حلها والانضمام رسميا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وصوت الكونغرس الأمريكي على انضمامها لتصبح الولاية 28 ضمن الاتحاد رغم معارضة المكسيك ومناهضي العبودية، خطوة أدت إلى اندلاع الحرب بين المكسيك وأمريكا عام 1846، وانتهت بانتصار الولايات المتحدة وتوقيعها معاهدة غوادالوبي هيدالغو في فبراير شباط 1848. تنازلت المكسيك بموجبها عن مساحة كبيرة من أراضيها بما فيها كاليفورنيا وأريزونا ونيو مكسيكو. في عام 1861 أعلنت تكساس انفصالها عن الاتحاد وتشكيل كونفدرالية أمريكية بسبب رفضها عزم الحكومة إلغاء العبودية، وذلك لأن اقتصادها كان يعتمد اعتمادا رئيسيا على الزراعة والقطن وعلى العبيد قوة عاملة، وأدى ذلك إلى نشوب الحرب الأهلية الأمريكية التي استمرت 4 سنوات، وانتهت عام 1865 باستسلام القوات الجنوبية أو الكونفدرالية لجيش الاتحاد. تعد تكساس مركز الطاقة في الولايات المتحدة الأمريكية، فهي تنتج معظم النفط وما يقارب ربع الغاز الطبيعي في البلاد، كما أنها الرائد في مصادر الطاقة المتجددة مثل طاقة الرياح والطاقة الشمسية، ولا يوجد فيها ضريبة دخل، ما يجعلها مكانا جذابا للموظفين والشركات، حتى صارت واحدة من 7 ولايات فقط يشعر العمال فيها بالقيمة الإجمالية لراتبهم، ويبلغ معدل البطالة فيها 4.1%،
ما يعني أن معظم القوى العاملة البالغ عددها 14 مليون شخص لديه وظيفة، ومن الناحية السياسية تمتلك أكبر عدد من المقاعد في الكونغرس، ولها تأثير كبير في قضايا الحدود مع المكسيك وسياسات الهجرة والأمن القومي. في مطلع العام الجاري تصاعد الخلاف بين الولاية والحكومة الفيدرالية بسبب المهاجرين وإدارة الحدود مع المكسيك، بعد أن أعلنت المحكمة العليا الأمريكية قطع أجزاء من حاجز الأسلاك الشائكة وإزالتها. اتهم على إثرها حاكم الولاية الجمهوري غريغ أبوت إدارة بايدن بالتقاعس عن مواجهة تدفق غير مسبوق للمهاجرين، الأمر الذي خلق مخاوف من انفصال الولاية مجددا عن الولايات المتحدة.